الشهيد بإذن الله المجاهد البطل عدنان محمد قرعوش، استشهد في الاشتباكات الدائرة في محيط معسكر الشبيبة 7/3/2013 إدلب سرمين. الشهيد بإذن الله المجاهد البطل عدنان. يا جماعة يا شباب يا شباب. ايه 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 يا شباب. يا شباب.